السلام عليكم خوتي وخواتاتي، ومرحبا بكم في قناتي ودعاء النحل. واليوم غادي نشارك معكم 3 انواع ديال الحليوات ديال العيد اللي تيجيو لذيذين بزاف، زوينين بزاف، وتيذوبوا في الفم وتيحمقوا شكلا ومذاقا. Hola amigos, bienvenidos al canal Wadua Nahal, y hoy voy a haceros 3 tipos de dulces que son típicos de Marruecos, que sale súper rico, muy fácil de hacer. Y para los ingredientes suma المقادير. مثلا 250 غرام ديال الزبده اللي خارجه من الثلاجه من قبل. Necesitamos 250 gramos de mantequilla pomada a temperatura ambiente. خاصنا 800 غرام ديال الخميره ديال الحلوه. Necesitamos 8 gramos de levadura química. خاصنا جوج سيسيات ديال السكر فاني. Necesitamos 2 sobres de azúcar vainillado. خاصنا 3 البيضات. Necesitamos 3 huevos. خاصنا رشه ديال الملح. Necesitamos una pizca de sal. خاصنا 2 معالق كبار ديال المايزينا. Necesitamos 2 cucharadas grandes de maizena. خاصنا كاس وربع ديال السكر. Necesitamos un vaso y un cuarto de azúcar. خاصنا كاس وربع ديال الزيت. Necesitamos un vaso y un cuarto de aceite de girasol. وخاصنا 700 غرام ديال الدقيق، وعلى حسب الخليط Necesitamos 700 gramos de harina, o depende de cada harina. ودركا يلا نبداو. y ahora sí comenzamos. ودركا غادي نبداو نصايبو الحلوه. الاول غادي نضيفو الزبده كيف تشوفوا الرطبه اسحيتها من قبل من الثلاجه. ثم بومات. Necesitamos mantequilla que debe estar a temperatura ambiente, como dice acá. السكر y ahora echamos el azúcar. ودركا غادي نخلطوه مزيان حتى السكر يبدا يذوب. y ahora lo mezclamos súper muy bien. ودركا غادي نضيفو الزيت. وغادي نخلطو بشويه. ودركا ما خلطنا مزيان مع العصير غادي نضيفو رشه ديال الملح، سكر فاني azúcar vainillado, así bien, 2 sobres de azúcar vainillado, غادي نضيف نشا y echamos la maicena وغادي نخلطوه y lo mezclamos muy bien.
ودركا غادي نضيفو البيض بوحدة بحال هكا. Y ahora echamos el huevo, una a una. نضيفو الأخرى. وغادي نضيفو الأخرى. ودركا غادي نضيفو الدقيق. ودركا غادي نضيف الشاشيه ديال الخميره. غادي نضيف نصها عشيه فيها 15 غرام، وانا بغيت نضيف لها 8 غرام. دوكا تنقسمها على النص. Amigos, ahora echamos la mitad de la levadura química porque mi sobre pone 500 gramos y he hecho la mitad para que sean 8 gramos. Vamos a نضيف الدقيق صافي. وحصلنا هاد القوام وعجنته مزيان هانتوما. هكا. ودركا غادي نقسمها للنص. النص غادي نخليها عاديه، والاخرى غادي نضيف ليها بيرميسال. هكا غادي نسد عليها تكوين غذائي. ودركا هذه غادي نضيف لها بيرميسال، ووقتنا غادي نضيفو ليها بحال 3 معالق كبار ديال البيرميسال. Necesitamos 3 cucharadas grandes de fideos de chocolate. وقتنا نضيفو ليه بيرميسال ما ندركوهاش، حيت لي دلكنا غادي تلون. اش غادي نديرو؟ غادي نديرو ليه هكا. كيفاش شفتوا ما تجيش مصبوغه. ودركا انا درت طاوه وورقه ديال الزبده، ودركا غادي نبدا نكور فيها. انا غادي نديرها عاديه، ولا تقدروا ديروها بهذاك المول اللي تديري في العجينه وتخلطي وتخرج لك. تقدروا ديروا النوع، ولكن كل نوع اللي عندكم موجود في الدار واللي بغيتو تختاروا، ولكن انا بغيت نديرها عاديه وتا عاديه تجي زوينه. غادي نهز شويه من العجين كيفما تشوفوا، شويه ماشي بزاف. تنهزها ديما تنضغط عليها بحال هكا، ندير ليها بحال هكا شويه. بهذه الطريقه. درت هذا وكنت بغيت نغير شويه ودرت هاد الطريقه. ودركا غادي نوري لكم كيفاش هي. تقدروا ديروا اللي كان عندكم شي مول نديرو الاول نكورو. غطيو عاد شويه من الدقيق نحطو هنايا ونزيرو باش يبان الشكل مزيان. نديرو ديما هكا نزيرو مزيان على الطريقه. نخلطو ونسوها ونحطوها في الطاوة.
ودركا غادي ندوزو الطريقة الثانية. Y ahora vamos a pasar el segundo tipo de masa de galletas que sale súper rica. خاصنا شويه من الكوفيتير. هاد الكوفيتير ديال الفريز والتوت اللي درت السكر والفريز والتوت وطبختهم وطحنتهم، وشوفوا كيف تحصلوا ليه تيجي واعر. Y aquí necesitamos mermelada, el que tengáis en casa. Yo he utilizado de frutos rojos. ولا تقدروا تستعملوا كل نوع اللي عندكم موجود في الدار. خاصنا شويه من الكاوكاو مهرمس. necesitamos un poquito de cacahuete troceado وخاصنا بيض ديال بيضه. necesitamos la yema de un huevo, la clara quiero decir. كيف شفتوا ضربته شويه باش يجي لي سهل نحط العجينه. ودركا غادي نبداو نكورو. غادي نطريف غادي نكورو. غادي نحطو في البياض ديال البيض وغادي نهزات الكاوكاو وغادي نحطو في الطبسيل هنايا نمرمو مزيان. غادي نحط الكاوكاو ديالي بحال هاد الطريقه. ننزو ونحطو في الطاوه وغادي نصوبو بحال هذا ديال الحسل اللي بغيت ندير ليه. وتقدروا تستعملوا اللي عندكم موجود في الدار. وغادي ندير ليها بهاد الطريقه. تقادوها شويه بالجنيبات هكا وصافي. ودركا هادي غادي نديرها في الفران. يا ora lo metemos en el horno. وهادي قربت الطيب وغادي نضيف ليها الكوفيتير. انا درتها في هاد اللعيبه اللي تتعجبني بزاف وزوينه بزاف. Yo lo voy a poner en este bote y lo voy a echar.
ya. Y ahora lo vamos a meter un poquito al horno solamente para que se dore. Como ya sabéis, nosotros solamente le hemos cocinado medio, no hemos cocinado del todo. Y así nos metemos al horno. Otra caballa la قاعدين تاخدوه الفران. وطفت لينا ودركا غادي ندوزو التزيين. Amigos, nuestro dulce ya se ha cocinado y ahora pasamos para la decoración. خاصنا شويه من الشوكولاته الابيض اللي ذوبته حمام ماري ولا في الميكرووندا وزدت ليه شويه من الزبده. Aquí necesitamos un poco de chocolate blanco que lo he puesto, que lo he metido en el microondas y lo he derretido. Y le he puesto un poco de mantequilla ونفس الشيء شويه من الشوكولاته الكحل. Y necesitamos un poco de chocolate negro. ذوبته في حمام ماري ودرت ليه الزبده. وخاصنا شويه من الكاوكاو مهرمش. Y necesitamos un poco de cacahuete troceado en trozos pequeños. في الشوكولاته كحل. النص الاخر غادي نضيفو اللي سميتو الشوكولاته. ودركا غادي نخلطو يا راه المكلموس. تجي بحال هالطريقه. دركا نخلطو الشوكولاط اسود. ودركا هاد الصغيره غادي نديرها في الشوكولاط الابيض. وغادي نزرعها مع فرشيطه. ودركا نحطها في ورقه ديال الزبده. ودركا غادي نديرو نفس الشيء مع الشوكولات الاسود ولكن هاد البسكوي هاد الحليوه كتجيو تدي واعره ومحرمه ومقرمشه. يا hacemos lo mismo. نديرو الشوكولات من الفوق ومن التحت كيف ما تشوفوا ودنهزو فرشيطه وحده اخرى. ودكا غادي نهزوها غادي نحطوها في الورق ديال الزبده. وخداتي غادي نوريكم النتيجه الاول. كنت بغيت نقول لكم حاجه هي اللي عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك وكنت جديد في هذه القناه وابونيتي في هذه القناه. الف مرحبا. وهذه هي النتيجه. Amigos, así es el resultado, sale súper rico. Los dulces, y estos dulces son muy típicos de Marruecos y salen súper ricos y súper muy fácil de hacer y también súper bonito. وتيجيو حلوين وزوينين وانا تيحمقوني توهشيشين ورطبين وتيذوبوا في الفم. والطريقه الثانيه هي هذه اللي ديال العجينه ديال بيرميسال اللي خرجت جوج نواع واللي تيجيو لذيذين بزاف. انا كبرتهم شويه كيفاش نتوما عارفين انا باقيه صغيره ولكن باحسن نديرو شويه صغيورين باش يجيو حلوين ولذيذين واخا هكاك تيجيو لذيذين بزاف. Amigos, así es el resultado de chocolate, de la masa de fideos de chocolate. Yo he hecho dos tipos, si queréis podéis elegir uno y hacer un tipo.
o los dos. ودركا غادي نحلي لكم وحده باش تطيقوني. هانتوما هما 3 هانتوما، وغادي نحل لكم هذه باش تطيقوا. يجيو لذيذين وزوينين ديال الشوكولات. تجي هي لذيذه كيفاش تشوفوا في الحراره، كيفاش حنايا عندنا الصيف تذوب شويه، وبلي احسن ديروها في الثلاجه اللي كانت عندكم حراره. ومبروك وعواشر وعيد مبارك. بالسلامة. اديوس.